هلا والله يا جماعة، شوفوا هالمفاجأة. يعني أنا والقطار، حبيبي تعال لا تركني. أنا والقطار هيك، السكة مفتوحة أصلا، هيك إيدي على السكة. جوعانين. فهي سكة يعني لا سياج ولا شيء. يا هالأجواء الحلوة الجميلة يا جميل يا بتاع الأتوبيس. بس ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، منظر خرافي. تعرفوا كان بعتقد في قطار تاني جاي ليكو من هون. واو، ايه والله مفاجأة، لقد صدمني علي. لقد سلم، بس أنا ما كنت مركز معه. ف ياي. يعني هون شوفوا، هذا أنا هون، وهذه السكة يعني بتعمل هيك خطوتين بتصير بالسكة، بتكون بخبر كان يا ما كان في قديم. هلا هون صار في سور، بس من ورا ما في سور. ليش ما في سور يا جماعة؟ ها؟ بتعرفوا هون هذا كله شجر توت، توت، توت بري، هذا كله بيطلع. هلا بس شهر تاني حتشوفوا التوت يا جماعة. هون بتمشوا بالشوارع وبتاكلوا توت. هلا لساته يعني براعم مثل ما بقولوا. هلا بفرجيكم شو لساته صغير. ليكو هذا هو التوت، لسه اخضر براعم يعني لسه. هذا كله بصير توت احمر، كله توت بري، توت ما في اطيب منه. ليكو سبحان الله، هذا كله لسه بده شهر، بعتقد بشهر 8 هيك شي. شو قد اليوم؟ 7 8، بعد شهر. وبضلوا للشهر التاسع، 9:30، يعني مو بس هيك. فا yes يا جماعة، اشتركوا بالقناة، حطوا like، دعمونا، الله يجزيكم خير، نكبر فيكم اكيد، مشاركتكم، تعليقاتكم، بكل شيء حلو انا بشارككم فيه في حياتي اليومية من المانيا، وان شاء الله في بلدان تانية قريبا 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 جدا باذن الله. ف شكرا لمتابعتكم، لحضوركم. أوه. يا الله، شوفوا هاي كلها هون. انا عم بطلع السكة وين صارت؟ صارت اخر، صارت بالوادي. اوف. ها اهو، صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. والله اجعلوا دائما من شيء تعملوه ذكر لله، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يا ربنا بوفقكم. اوف، لسه الطريق طويل. شوفوا الغيم شكلها حتمطر. شوف الأرض، سبحانك الله وبحمدك، سبحان الله العظيم. يعني أحلى من هيك؟ واو، عن جد سبحان الله. هلا أنا تقريبا رح توصل آخرة الشارع. إلى اللقاء في فيديو قادم من ألمانيا الجميلة. أوف، بس حلوة الطلعة، حلوة، لا تقولوا حلوة، والله حلوة، طلعت حلوة. لكن أما القرصان بيعرف ينقي، فكرك شلون ما كان يعني. لك الله حلوة، طلعت حلوة. فنحن على الشارع، البسليكات السيارات كلهم عم بيمشوا ورا. شوفوا البسليك ممشي ام السيارات. شوفوا هالجو ما احلاه، يا سبحان الله، يا سبحان الله. يعني شوفوا هلا صاروا يتجاوزوه، يعني الا اذا في مجال بتجاوزوا. بس هذا علاء خلف يحييكم، الى اللقاء، مع السلامه. I love you all.